أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل إن شئت الحزن سهلا. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ثم أما بعد فيا إخواني، مرحبا بكم وجزاكم الله خيرا على حضوركم هذا الدرس البسيط. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله خالصا لوجه الكريم وأن يتقبله، فإن كان من خير فهو من الله، وإن كان من سوء ومن شيء ليس صحيح فهو مني ومن الشيطان. ثم ما بعد، اليوم سورة طيبة مباركة جميلة، يعني حصرت أمور الدنيا جميعا في كلمتين، وحصرت أمر الله سبحانه وتعالى في كلمتين خفيفتين. فهذه السورة وهي سورة الزلزلة أو سورة إذا زلزلت. هذه السورة الطيبة هي سورة مكية نزلت بمكة، وهي 149 حرفا. 149 حرفا، فبكل حرف تقرأه 10 حسنات، والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. وهي 35 كلمة، وهي 8 آيات. هذه السورة قال فيها عن علي بن رضي الله عنه، عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ إذا زلزلت 4 مرات كان كمن قرأ القرآن كله. إذا أنت قرأت إذا زلزلت 4 مرات كنت كأنك قرأت القرآن كله، يعني هي تعدل ربع القرآن. وفي حديث آخر عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا زلزلت تعدل نصف القرآن، وقل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن، وقل يا أيها الكافرون تعدل ربع القرآن. إذا زلزلت تعدل في هذا الحديث تعدل نصف القرآن، وقل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن، وقل يا أيها الكافرون تعدل ربع القرآن. قال أحد، يعني اختلف العلماء وذكر هذا الاختلاف ابن تيمية: إذا أنا قرأت مثلا قل هو الله أحد 3 مرات، هل أنا قلت معنى القرآن؟ يعني هل أنا قرأت القرآن معنى وليس ثوابا، ولا قرأته معنى وثوابا؟ ولماذا هي ثلث القرآن مثلا قل هو الله أحد؟ قل هو الله أحد نتكلم لها لأن نحن نقول إذا زلزلت هي نصف القرآن، وقلنا قل يا أيها الكافرون هي ربع القرآن. فنضرب مثال، لأن هذا المثال تكلم فيه العلماء، ولأن فيه أحاديث صحيحة قوية وتكلم وجاء بالاختلاف الإمام ابن تيمية وذكره بتفصيل واسع. عندما إن شاء الله نصل إلى قل هو الله أحد سنذكر بعض هذا التفصيل. لكن خلاصة القول أن قل هو الله أحد هو التوحيد الخالص. والقرآن 3 أشياء: القرآن قصص، هذا ثلث القرآن قصص، وثلث القرآن توحيد، وثلث القرآن أحكام ومعاملات وأمور الحرب وأمور بين الأمور. إذا أنا قلت قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، فأنا قلت ثلث القرآن معنى. لكن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: أيعجز أحدكم أن يقرأ بالقرآن كل ليلة؟ قال: وكيف أحدنا يقرأ القرآن؟ قال أحد الصحابة: كل ليلة يا رسول الله. قال: قل هو الله أحد ثلث القرآن. أو في حديث: أيعجز أحدكم أن يقرأ بثلث القرآن؟ فقال: قل هو الله أحد ثلث القرآن. فهذا يعني الإمام ابن تيمية قال هي تساوي. اختلف العلماء، قالوا هو معنى وقالوا هو معنى وأجرا، كأنك قرأت ثلث القرآن حقيقة بالأجر، وكأنك إذا قرأت قل هو الله أحد 3 مرات كأنك قرأت القرآن كاملا أجرا ومعنى. وهذا يعني قول آخر قالوا لا، هو معنى ولكن ثوابها عظيم. لكن الإمام ابن تيمية قال في هذا كلام كثير وقال أحاديث كثيرة. ولماذا يقول الرسول صلى الله عليه وسلم هي ثلث القرآن؟ من يعجز أحدكم أن يقرأ بثلث القرآن كل ليلة؟ قال: وكيف يقرأ أحدنا ثلث القرآن يا رسول الله؟ قال: قل هو الله أحد ثلث القرآن. ثلث القرآن. فهذا معناه الحديث الواضح من ظاهر الحديث
والواضح من معنى الحديث أن هذا يقصد الله سبحانه وتعالى أنه ثلث القرآن، يعني ثوابا ومعنى. وروى معمر عن زيد بن أسلم أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال علمني مما علمك الله. يعني واحد جاء رجل إلى النبي فقال له علمني مما علمك الله، فدفعه النبي صلى الله عليه وسلم إلى رجل يعلمه القرآن، فعلمه هذا الرجل إذا زلزلت الأرض زلزالها، فأخذ يعلم الرجل حتى بلغ فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فقال الرجل الذي دفعه إلى يعني النبي صلى الله عليه وسلم إلى رجل يعلمه القرآن، فقال حسبي الله، يعني حسبي هنا، أنا أقف هنا. فأخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم من الذي يعلمه القرآن، قال الرجل الذي جاء تعلم الزلزلة حتى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فقال حسبي، يعني خلاص هذا أنا تعلمت فيه كل شيء. فأخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال دعه، اتركه. فقه الرجل فقه دينه وفهم ما عليه وما له. فقه الرجل، اتركه. فقه الرجل، ما هذا سورة الزلزلة الذي يفقهها فقد فقه دينه كله. والزلزلة ما معنى إذا زلزلت الأرض زلزالها؟ الزلزلة شدة حرك الأرض، زلزال، فيكون من زل يزل. وفي قوله زلزالها وجهان، يعني كلمة إذا زلت الأرض زلزالها أي غاية زلزالها المتوقعة، أي زلزال لا يتخيله أحد. إذا زلزلت الأرض زلزالها، وهذا قول من أحد الأقوال. يعني والقول الثاني فيها يعني هذا لأنها غاية زلزالها أعلى شيء. الثاني لأنها عامة في جميع الأرض، يعني هذا الزلزال ليس في منطقة ومنطقة، لا، كل الأرض جميعها، فلذلك قال زلزالها. وهل هذا الزلزال مثل الزلزال الذي نرى اليوم؟ لا، هذه زلازل بسيطة. ولذلك حتى القرآن واضح في كلامه. انظر إلى قوله سبحانه وتعالى إذا زلزلت الأرض زلزالها. لو قال الله عز وجل إذا زلزلت الأرض يبقى إذن مثل أي زلزال، لكن عندما قال كلمة زلزالها أي زلزال واحد هو الذي ينتظر، وهو زلزال عظيم لهذه الأرض. وهذا سبحان الله هذا الزلزال يأتي عندما تتشقق السماء وتتفطر وتطير الجبال، وإذا كانت الأرض تشققت وكانت النجوم انطفأت فدمرت الكون جميعه. عندما تنطفئ النجوم وعندما الشمس كورت وعندما يكون البحار أصبحت نيران. هذا اليوم العظيم الهول ليس الإنسان إذا حدث زلزال صغير بمقياس ريكتر تجد الناس يتزلزلون ويجرون ويخافون ويرعبون، فما بالك بزلزال لا يقيسه مقياس ريكتر ولا أي مقياس، فهو زلزال عظيم من الله سبحانه وتعالى. إذا زلزلت الأرض زلزالها. وهذا الخطاب الله يخاطب به الكفار الذين لا يؤمنون بالله، الذين يشركون بالله آلهة أخرى، الذين يعبدون مع الله آلهة أخرى، الذين لا يؤمنون بوجود الله. يقول له انظر أيها الرجل، إذا أنت جاءك زلزال بسيط ماذا يحدث في قلبك؟ يكاد ينخلع منك وتجري ولا تعرف أين تذهب وأين المهرب. ففروا إلى الله، هذا هو المهرب الوحيد. أنك كل إنسان يخاف من شيء يفر منه إلا الذي يخاف من الله، فإنه إذا خاف منه يفر إليه. الذي يخاف الله
لا يفر منه بل يفر إليه حتى يتقي أن الزلزلة التي هي من عند الله زلزالها. واختلف في الزلزلة على قولين، أنها في الدنيا من أشراط الساعة، يعني هي ستأتي في شروط الساعة الكبرى، وهو قول أكثر العلماء. وقال آخرين أن يعني سيحدث زلازل وخسف ومسخ في آخر الدنيا، زلازل شديدة في الدنيا في الأرض كلها. هذا معنى الآية، هذا قول. وقول آخر قال هذا يوم القيامة، وهذا يوم القيامة عندما تزلزل الأرض من غضب الله سبحانه. وهذا قاله خارجة ابن زيد، وقاله طائفة من العلماء. وأخرجت الأرض أثقالها. انتبه، إذا زلزلت الأرض، إذا زلزلت هذه الأرض، تخيل معي، تخيل يعني أن الأرض تتزلزل من حولك، وانظر إلى الجبال التي هي تثبت الأرض، هي تطير في الهواء مثل القطن، أو مثل الشيء الخفيف الذي يطير في الهواء وليس يمكث على الأرض. تطير هذه الجبال العهن المنفوش. وانظر إلى البحار، أصبحت نيران متوهجة. وانظر إلى الأرض تتشقق وتبتلع وتخرج ما فيها. ما هذا يا ربي؟ ما هذا الأمر العظيم؟ إنه يوم القيامة. هل نحن سنكون نقف نرى هذا؟ سبحان الله. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. أخرجت الأرض أثقالها يعني أخرجت ما في بطنها. وعلى 3 أقوال من العلماء. القول الأول ما عليها، ما فوقها من أثقال ستخرجها، تطردهم من فوقها. وهذا قول عكرمة رضي الله عنه. والقول الثاني أنه أخرجت أسرارها التي استودعها الله في بطنها. والقول الثالث أنها أخرجت الموتى الذين أخرجتهم ولفظتهم من بطنها. كل من دفن في الأرض خرج ورجع إليه كل شيء، حتى أظافره، حتى شعره، كل شيء خرج منه وتركه وقصه في الدنيا، ثم مات يرجع إليه بعد ذلك. كل شيء من الأرض جميعا يلتئم فيرجع إليه. وهو خلق من الأرض، منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة. هذا قال أبو عبيدة: إذا كان الثقل في بطن الأرض فهو ثقل لها. ثقل أي شيء، قالوا حتى المعادن وكل شيء في داخل الأرض ستطرده. وإذا كان فوقها فهو ثقل عليها، يعني تطرد ما في بطنها وتطرد ما فوقها. وقال الإنسان عندما رأى الإنسان كل ما في باطن الأرض يخرج والموتى يخرجون، ما هذا؟ يقول ما لها، ما حدث، ما لها. وقال الإنسان ما لها، ماذا حدث؟ ما لها الأرض. وهذا يحتمل وجهين في تفسيره. عندما يقول الإنسان ما لها، يقول ما لها زلزلة، ما هذا الزلزال الشديد من الأرض، ما حدث؟ ما لها. القول الثاني أخرجت أثقالها. على قولين ما لها، ويحتمل أن القولين معا، أن يقول ما لها زلزلت وما لها أخرجت ما فيه. ما لها، الإنسان عنده هول وهو يخاف. ما هذا؟ ما لها أخرجت أثقالها وتزلزل، ما هذا؟ فهذا سبحان الله يوم عظيم. وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. من الإنسان الذي يقول ما لها؟ فهنا على قولين، أنه هو المؤمن والكافر. كل الناس عندما يرون الأرض تغيرت وحدث زلزال عظيم فيها وتطاير ما فيها من جبال وأنهار وغيره، فقال الإنسان ما لها، المؤمن والكافر، وتخرج الأثقال. ما هذا؟ براكين تكون مع الناس. سبحان الله.
قالوا ما لها المؤمن والكافر. وهذا قول من جعله من أشراط الساعة. يعني بعض الأقوال قالوا أن هذا الزلزال قبل يوم القيامة، فهذا المؤمن والكافر يقول ماذا حدث في الأرض؟ ماذا حدث؟ الأخلاق والأثقال وكل شيء في باطن الأرض يخرج، وتزلزل زلزال في كل الأرض، لا أين نذهب؟ ما لها. هذا قول، لأنهم لا يعلمون جميعا أنها يعني اقتربت الساعة. المؤمن يعرف أن هذا علامة من علامات الساعة، أن يحدث خسف في المغرب وخسف في المشرق، ويحدث الزلازل، تكثر الزلازل والبراكين. هذا في الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. القول الثالث أنهم الكفار يوم القيامة عندما يجدون الأرض تتزلزل وتخرج الأثقال فيقولوا ما لها الأرض، ما غضب الأرض الشديد علينا، إنه من غضب الله، ما لها، ماذا حدث؟ ثم فلذلك يسأل عنها الكافر لأنه جاحد بالله، هو يخاف خوف شديد. إذا كان هذا الأرض، وإذا كان هذا الأثقال، وإذا كان هذا الجبال، فما بالنا برب العالمين؟ فما بالنا بالكون العظيم ماذا يحدث؟ فما بالنا لو النجوم والشمس والسماء؟ هذا أعظم وأكبر وعظيم. فهو إذا كانت الزلزال الخفيفة في الأرض أو عندما تزلزلت الأرض هو قال ما لها وخاف وارتعب، فما بالك بهذا؟ يومئذ تحدث أخبارها. تحدث أخبارها. أولا 3 أوجه. ما هي أخبارها التي تحدث بها؟ تحدث أخبارها بأعمال العباد على ظهرها. كل من فعل شيء الأرض تتكلم، هو فعل في يوم كذا وساعة كذا ولحظة كذا كذا وكذا وكذا. والله فضائح، والله مصائب، عظيم هذا الأمر. يومئذ تحدث أخبارها. وهذا ما رواه أبو هريرة رضي الله عنه مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا القول يعني يستند إلى أن الزلزلة هذه في يوم القيامة، أن الأرض تحدث بكل أفعال العباد. كل مؤمن تقول كان يصلي وكان وكان، وكافر تقول كان يعصي الله ويفعل ويفعل. القول الثاني تحدث بقيام الساعة، أنها تحدث عندما تتزلزل الأرض، وهذا الذي هو جعلها من أشراط الساعة. يعني في آخر الزمان الزلزال يكسر والأثقال تخرج، فقالوا تحدث بقيام الساعة إذا قال الإنسان ما. إن القيامة جاءت، أن الإنسان يعرف من هذه الزلازل والبراكين أن القيامة اقتربت بشدة، فهي جاءت اليوم. قال ابن مسعود فتخبر بأن أمر الدنيا انقضى، الدنيا خلاص، لأن الزلازل في كل مكان في الأرض والأثقال تخرج والناس يموتون. إن أمر الدنيا قد انقضى وأن أمر الآخرة قد أتى. فيكون ذلك منها جوابا عند سؤال، عندما يقول ما لها، فهذا جوابا أن أمر الدنيا انقضى من الأرض. وأيضا وعيدا للكافر وإنذارا للمؤمن، ينذر المؤمن أنه لا يقترب من معصية الله وأنه يثبت على إيمانه. وانتبه، إذا أنت كنت مثل هذا الكافر فإن لك النار، وإن الأرض تكون غضبانة، ولأنها اقترب يوم القيامة الذي أنت ستحاسب. وفي حديثها ماذا تقول بإخبارها 3 أقاويل، كيف تتحدث الأرض في 3 أقوال فيه. يعني ويومئذ تحدث، من الذي يحدث؟ من الذي يتكلم؟ قالوا 3 أقاويل. أحدهما أن الله تعالى يقلبها حيوانا ناطقا، أي تتكلم الأرض مثل الحيوان، فتتكلم بذلك، تقول ما يعني تحدث أخبارها فتقول بكل شيء. والقول الثاني أن الله تعالى يحدث الكلام فيها، أن الناس يعرفون منها كأنها تتحدث بما تحدث من الأرض. القول الثالث يكون الكلام منها بيانا يقوم مقام الكلام، يعني أفعال تحدث في الأرض تكون مثل الكلام.
هذه الأفعال تدل أن يوم القيامة من الأرض، ما يحدث من الأرض تدل أن القيامة خلاص، كأنها تكلمت بأن ربك أوحى لها، وبأن ربك أوحى لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. هل الله سبحانه وتعالى أوحى للأرض؟ فيه ثلاثة، يعني نحن نجمع كلام العلماء جميعا في هذه المعاني. أحدهما معناه أوحى إليها أن ألهمها فأطاعت، الله ألهمها فأطاعت. الثاني يعني قال لها، أوحى لها أي أن الله قال لها. القول الثالث أن الله أمرها بهذا الزلزال وهذا قال مجاهد. وفيما أوحى لها وجهان: أوحى لها بأن تحدث أخبارها، بأن تحدث أخبارها، يعني الله ماذا أوحى لها؟ بأن ربك أوحى لها ماذا؟ أوحى لها أن تحدث أخبارها. والقول الثاني أنه أوحى لها أن تخرج أثقالها، تلقي ما فوقها وما في بطنها. واحتمل القول الثالث أن أوحى لها أن تزلزل زلزالها، أن أوحى الله لها أي زلزلي يا أرض تزلزلي، بأنك تعلمي الناس بأن قيام الساعة اقترب، بأن يوم القيامة انتهى واقترب جدا، سيبدأ يوم القيامة. أخرجت الأرض أثقالها، تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، يومئذ يصدر الناس أشتاتا. وأخرجت الأرض أثقالها، نرجع إليها. أخرجت الأرض أثقالها أي أخرجت موتاها وكنوزها فيقلبها على ظهرها، تنقلب الأرض عكسا. وقال الإنسان ما لها. وقيل في الآية تقديم وتأخير، يعني تقدير يومئذ تحدث أخبارها فيقول الإنسان ما لها، عندما تحدث أخبارها يقول الإنسان ما لها. قال المفسرون تخبر الأرض بما عمل عليها من خير، من خير أو شر للمؤمن يوم القيامة. تقول للمؤمن جد علي، يعني كان جادا وكان مجتهدا وصام وصلى، وصام وصلى واجتهد وأطاع ربه، فيفرح المؤمن لأن الأرض شهدت له. كل مكان كان يصلي فيه يشهد له، كل مكان صام فيه وأفطر واستسحر فيه يشهد له، وكل مكان تصدق فيه يشهد له. الأرض ترى والجبال ترى، فالإنسان يفرح. الأرض تشهد عندما تقول له يا ربي كان يصلي وكان يتصدق وكان يصوم علي والله في مكان كذا ومكان كذا ومكان كذا. سبحان الله. تخيل، توهم نفسك، واحد يتوهم نفسه أنه هو يقف وينتظر الأرض تشهد عليه، تشهد عليه بكل ما فعل، كان طاعة أو كان معصية. فكيف كان يكون حاله إذا كان هذا يوم الاختبار وتشهد له، تقول صام وصلى وفعل وفعل، وكان والله ما بقعة مشى عليها إلا وكان يفعل فيها طاعة، كان يمشي يسبح وكان يمشي يستغفر وكان. سبحان الله، سبحان الله. كان يعين المحتاج ويعين المسكين، كان هو يعني طائعا، كانت الدموع تنزل علي يا ربي. يومئذ تحدث أخبارها، تحدث أخبارها، تحدث بهذا. انظر، وعلى النقيض وعلى العكس تقول للكافر أو تقول للفاسق والعاصي شرك علي، يعني أشرك، كان يعبد غيرك وكان يلجأ لغيرك وزنى وسرق وشرب الخمر فيوبخ بالمشهد، كل الناس يسمعون ويرون. انظر إلى الفضيحة، فضائح. سبحان الله. فهو من شدة كلام الأرض وكثرة كلامها عليه كل شيء فعله يسمعه، فيريد أن يلقى في النار ولا يفضح هذه الفضيحة. ليس أمام الدنيا فقط، من أول سيدنا آدم إلى قيام الساعة الناس يسمعون ويرون ما لها، ما تحدث هذه الأرض عن هذا الشخص وعن هذا وعن ذاك.
وتشهد عليه الجوارح والملائكة مع علم الله سبحانه وتعالى به، حتى يود أنه يساق إلى النار مما يرى من الفضيحة. عن أنس رضي الله عنه، عن أنس بن مالك رضي الله عنه، رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الأرض لتخبر يوم القيامة بكل عمل عمل على ظهرها، كل شيء حدث على ظهر الأرض تحدث به الأرض. وتلا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما أخبارها؟ أتدرون ما أخبارها؟ إذا كان يوم القيامة أخبرت بكل عمل عمل على ظهرها، بكل عمل عمل على ظهره. وعن سعيد بن المسيب رضي الله عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر هذه الآية: يومئذ تحدث أخبارها. فقال: تدري ما أخبارها؟ قال: الله ورسوله أعلم. لأبو هريرة قال: الله ورسوله أعلم. قال: فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد وأمة، يعني كل رجل وامرأة، بما عمل على ظهرها من شيء، تقول: عمل على ظهري كذا وكذا، أو حملت على ظهري كذا وكذا يوم كذا لكذا وكذا، فهذه أخبارها، فهذه أخبارها. سبحان الله. وفي حرف ابن مسعود كان يقرأ بالمعنى، بمعنى الآية حتى يوضح معنى الآية، يقول: يومئذ تنبئ أخبارها، تبين وتخبر الناس، يعني يومئذ تحدث أي تنبئ، تقول أخبارها. وعن عبد الرحمن، عن عبد الله بن عبد الرحمن ابن أبي صعصعة عن أبيه، اللي هو عبد الرحمن بن أبي صعصعة، وكان يتيما، أبوه كان يتيما، وكان يربيه أبي سعيد الخدري. قال أبو سعيد الخدري: قال لي، يعني أبا سعيد، قال أبو سعيد الخدري: يا بني، إذا كنت في البوادي، إذا كنت في الصحراء، فارفع صوتك بالأذان. كان هو يؤذن، فقال له: ارفع صوتك بالأذان، فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يسمعه جن ولا إنس ولا حجر إلا يشهد له. عندما تؤذن ما يسمع الأذان إنس ولا جن ولا حجر إلا يشهد له. انظر. فهذه الأرض يومئذ تحدث أخبارها، الله أذن لها أن تحدث أخبارها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، يومئذ يصدر الناس أشتاتا، من كل مكان يأتون أشتاتا ليروا أعمالهم، يعني يرجع الناس، يأتي الناس من كل مكان متفرقين، لكنهم يصدرون أشتاتا أيضا، يأتون متفرقين ويذهبون متفرقين. يصدر الناس أشتاتا، فريق في الجنة وفريق في السعير، فريق مع الحور العين يتمتعون، يعني يذهبون، هذا يذهب إلى هذه الناحية ويمسك كتابه بيمينه، وهذا يذهب إلى هذه الناحية ويمسك كتابه بالشمال. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل اليمين. فريق في الجنة وفريق في السعير، فريق مع الحور العين يتمتعون وفريق مع الشياطين يعذبون، فريق على السندس والدباج على الأرائك متكئون، وفريق في النار على وجوههم يجرون. اللهم في الدنيا هكذا كانوا فريقا حول المساجد، يعني هؤلاء يا ربي كانوا فريقا حول المساجد والطاعات، وهؤلاء كانوا فريقا في المعاصي والشهوات. فذلك قوله يومئذ يصدر الناس أشتاتا، يصدر لأنهم كانوا أشتاتا في الدنيا، هؤلاء في الطاعات وفي المساجد وفي الصيام وفي رمضان، وهؤلاء في المعاصي والشرك والكفر والزنا والخمور وغير ذلك. فهذا قوله يومئذ يصدر الناس أشتاتا متفرقين، يعني فرقا فرقا ليروا أعمالهم، يرى ماذا عمل، يروا أعمالهم أو ليروا أعمالهم، يعني قراءتين في القرآن، ليروا أي يريهم الملائكة ماذا عملوا،
لكن ليروا هم بنفسهم يروا كل شيء عملوه في إيه؟ في الدنيا. سبحان الله، هذا المعنى يكمل هذا. هم يرونهم الملائكة وهم يبحثون عن الأعمال فينظرون هنا وهنا فيرون، ليروا وليروا أيضا أعمالهم، يعني ثواب أعمالهم. ماذا أنا أخ هذا الله كتب لي من الثواب العظيم هنا وكتب هنا. سبحان الله، أنا دعوت رجل للإسلام فلم يسلم وتعبت معه، لكني لا أعرف أنه أسلم بعد ذلك، ثم أسلم على يديه الكثير وحفظ القرآن وعلم الناس الدين وهذا، ثم وجدت هذا العمل البسيط الذي لا أتذكره وجدته جبال عظيمة عند الله سبحانه وتعالى، وهذا هو العمل الذي أنجاني من النار. ولذلك أنا أقول اعمل لا تدري أي عمل يدخلك الجنة، صغير كان أو كبير، لا تعرف، ربما عمل صغير أنت حقرته هو يدخلك الجنة. هو صغير لكن رباه الله لك كما تربى الصدقة. الله عز وجل يربي لك الصدقة كما يربي أحدكم فلوة، كما يربي الإنسان الحصان الصغير، يربيه فيكبر، فتربى الصدقة تكون صغيرة فتكبر فتكون مثل الجبال. لا تدري، لأن هذه قبلها الله فكبرت تكبر كل يوم تكبر. انظر، الإنسان لا يعلم أي عمل يدخله الجنة. فلذلك أنت تمشي في الشارع، افعل عمل، ابتسم لأخيك، سلم على هذا، السلام عليكم، افعل أعمال صدقات. معك تمرة، اعطي أحد شق تمرة، هذه الشق تمرة كبيرة ليس صغيرة. يعني النبي صلى الله عليه وسلم يقول اتقوا النار ولو بشق تمرة، يعني نصف تمرة تقيك من النار. نعم، لا تدري لعل نصف التمرة هذه تقيك من نار جهنم. ولو بشق تمرة. سامحني الشيخ، أنا آسف جدا. هذا رابط سينتهي بعد 3 دقائق، ممكن نستمر في رابط آخر. سامحني شيخ، أنا قلت هذا الرابط سينتهي بعد 2 دقيقتين تقريبا، ممكن نستمر في الرابط الآخر. أنا أرسلت إليك وكل إخوة أيضا. نعم، أنا رأيت رسالة لم أقرأها. خلاص، نعم، ندخل على الرابط الثاني. نعم من فضلك شيخ، أنا آسف جدا، وكل لا إخوة أيضا.